فيلم النهارده اعتقد من الافلام اللي ممكن تعمل نقله في صناعه السينما بعد كده، ودي تاني تجربه لهذا النوع من الافلام من تجارب النجاح، ومش هنطول عليكم كتير برضه. اهلا وسهلا في قصه ولا مناظر. بقول لك ايه يا كابتن، الفيلم ده قصه ولا مناظر؟ فيلم النهارده فيلم ميسنج. Gosh, I need you to write a couple of things down. The car keys. Kevin and I are headed to LAX, and we need you to pick us up on Monday. Mom, where are you guys? What is your emergency? My mom never came home from her trip. I don't know where she is. ¿Habla español? Does anyone speak English? I'm sorry. The FBI doesn't have jurisdiction to investigate in Colombia. So I'm not giving up on my mom. ¿Me escuchas? I need you to go to this hotel and ask for their security footage. American tourist at the hardware store. What did he buy? You think he did something to her? You weren't gonna tell me my mom was dating a felon? New footage has leaked online. No! Strangest case I've ever seen. There may be more than meets the eye. There are some legit questions. Oh my god, someone's here. فيلم بالظبط عامل زي فيلم سيرشنج اللي اتعرض 2018، وخلينا نسترجعه سريعا. راجل بنته اختفت، فهو بيحاول ان هو يدور عليها عن طريق التكنولوجيا والتطور ووسائل التواصل الاجتماعي والايميلات والايفون والكلام ده، وهو بما انه قدراته محدوده ابتدى يخطو فيها واحده واحده لحد ما في الاخر اكتشف ان هي اتخطفت وفي قضيه ملعبكه، وفي الاخر يحصل تويست وفي الاخر ينجح. فيلم تقريبا نفس القصه، لكن المره دي الادوار اتبدلت. الفيلم بيحكي عن بنت عندها 16 سنه عايشه مع مامتها في لوس انجلوس، ووالدها متوفي، والام تسافر مع حبيبها كولومبيا لقضاء اجازه، لكن تختفي الام وتبدا البنت في البحث عن والدتها. رغم ان انت تحس ان هي نفس القصه، لكن الفرق بين الفيلمين كبير جدا. اولا فيلم سيرشنج اللي كان بيستخدم التكنولوجيا عشان يدور على المخطوفه، واحد كبير في السن يعني بيستخدم التكنولوجيا بالضالين، فيا دوبك بيطلع شويه حاجات على قده. لكن الفيلم ده كان خاص بالجيل الجديد اللي يعرف حاجات جديده وابلكيشنز جديده وحاجات تكنولوجيا جديده جدا. فانا شخصيا اكتشفت حاجات جديده ما اعرفهاش، وان هي بتتواصل مع حاجات وابلكيشنز وبرامج وبني ادمين في دوله تانية، ده بالنسبه لي برضو ما اعرفوش. وتطور القضيه وتطور الغموض بين سيرشنج وميسنج واضح. يعني برضو الام اختفت ومش عارفين اذا كانت اتخطفت ولا لا، ومين اللي خطفها، ويظهر مشتبه اولاني ويظهر مشتبه تاني، وبعد كده يستبعدوا الاثنين ويطلع واحد منهم، وبعد كده يستبعدوه تاني، وهل هي اتخطفت ولا اختفت، هل هي اتقتلت ولا لا. فالموضوع بيفضل ملعبك. طبعا لو انت شايف ان النهايه في فيلم سيرشنج صادمه، النهايه في فيلم ميسنج صادمه اكتر، فالفيلم ممتع. وهذه النوعيه من الافلام فكرتني بالافلام اللي هي هاند كام، وكانت تقريبا بدايتها بلير ويتش بروجكت، وبعديها بارانورمال اكتيفيتي، وكانت نقله في افلام الرعب. واعتقد سيرشنج وميسنج هي بدايه لتطور الصناعه في عالم الغموض وعالم الجريمه، لان استخدام التكنولوجيا وخصوصا برضو استخدام الكاميرات الحقيقيه بيدي نوع من الواقعيه اكتر. وبصراحه انا شايف ان ده نوع من الافلام بيعلي الوعي شويه عند المشاهد، لان على الاقل الافلام دي بيقول لك في اضرار من استخدام السوشيال ميديا واستخدام التكنولوجيا، وفي نفس الوقت في مميزات كتير انت ما تعرفهاش تقدر تستخدمها للتكنولوجيا. فانا بالنسبه لي الفيلم ده قصه ومناظر. بقول لك ايه يا كابتن، الفيلم ده قصه ولا مناظر؟